باركر أنقذنا اليوم. صاحبة محمد تخنق. فهذه كانت فكرتنا. يديك شوية من ديك الجزيرة. ها؟ ثم انه رجل. درتي لهم فاسلين؟ لن تستغني أبراج مالوري عنك. ابقي من فضلك، ستحل الإجازة الصيفية في أقرب وقت. يسرني أن المربية ستبقى. هيا نعود إلى الداخل. يا له من يوم! انظرا هناك، لقد كان يوما فظيعا. المسكينة لعلها يدو عنده الكزيمه صاحبة، تجي تا الكزيمه. خيبتي ظني، سامحيني أمي، أرجوك. أتت السيارة، يجب أن أذهب. استنشقتيه؟ لا أعرف كيف سأواجه شنو هادي؟ والدتي من دون الدبوس. سأواصل البحث وأخبرك إن وجدته. دابا شوية راه مخنوقه الصاحبات، مخنوق. الصهد تا الصهد بزاف، ياك؟ دابا نديكم la piscine. دابا la piscine راه غادي يبرد. خاص شي مدينة اللي فيها الهوا شي شويه، بنادم يهرب لها في هاد شهر 8، ياك؟ ايوا ان شاء الله. دابا شوية خذ نفس. كتاخذ نفس وكتحبسو شوية عاد تتخرج ولدي، سمعتيني؟ يلا. شنو نخرجكم شوية تشمو هوا؟ ها حتى الكزيمه خرجت لها الصاحبات هنا في هاد الصبيعه. تا نتوما شنو هادشي يا الصاحبات؟ قولوا لي شنو هادشي؟ ها هي هنايا، شتيوها؟ شنو هادي؟ ما عرفتش انا شنو هادشي. كتجيك الحكة فيها؟ واش كتحكك؟ لا. يا قلتي كتجيك الحكة. لا، كتجيني الحكة بعض الأحيان. ايوا قلتي كتجيك الحكة، دابا قلتي لا. لا. ولكن حاليا ما بقاش. خاصني نعرف شنو هادشي. يا والله يلطف بهاد الوليد مسكين، من هادي لهادي، الله يلطف وصافي. هادي ما فيهاش وهادي ما فيهاش. نهار اللي تولد هاد الوليد شاقو فيه ديك طاسيلة باه وهو هكا داروا فيه هذيك الشهقه دات ديالي تشوكات، الله ياخذ فيهم الحق، عينيهم الله يستر صعيبة. شي كله غير على اللون، هما عندهم الله يستر عقده اللون، يا لطيف. الصاحبات رحنا كندوبو يا الصاحبات. كتضحك ماك يا بنتي؟ الله الصاحبات ما نعسنا ولا شفنا الناس. انتم الصباح شوف شتو الشرجم جا الصحيبة، قسما بالله بقوة الصاد الى نضنا سيقنا في الليل، ولينا سيقنا وقلبنا عاوتاني، قلنا على ربي نتبردو، حيدنا كلنا ناعسين هذا الشرجم قلبنا لهاد البلاصة للحيط لهنايا، قلنا زعما يمكن راه المشكلة في تاع الصاحبة هي تيجي منا بان هذيك الرياحه، راه شو عين وريحه، ها هي الرياحه شو الصاحبات. هذاك محمد كان حاشاكم في الطواليت، هو جاي مسكين ما قدرش ينعس، جاتو الضيقه عاد دار الرابوز فين تخلص، هي ناعسه متكيه غير متكيه مسكينه، تي راه ما نعساتش. لا ما نعساتش. كتسمعوا التخرشيش هاد النويميسيات خليتهم ديك غير ديك الميكه ديالهم محافظة عليهم شي شوية وصافي. واش هادشي مضبب ولا ما نعرف؟ حتى التليفون راه مسكين عرقان. والله ما نعسنا الصباح، خاصنا نمشيو للمحكمة، والله ما قاد الا فيا الصفا. هيا توتا شتي رجليها جالسة كتكركر. كتكركر. هاي. والله الا لا فيه الصف، ما نقدر نمشي لا محكمة لا والو، ما نكذبش على الله، مع ما نعسناش. ما شنو بالك؟ محمد قال لي يلا ماما، قلت والله ما قاده ودي فيا الصفا. اي والله يبردها علينا في هاد الدار وفي ديك الدار الباقية اللي جا في وقته ما يتلام. هذا هو الصيف، هاد النهار 45 الصحيبات. لا هاد فاس مجهاد، فاس كلشي فيه اختي. ديك العام مشينا لطنجة وهاد اختي مبردة ومهاوية، تقولي راه كيف صراحة ما الجو عندهم معتدل. والله الا البرد، والله الا تغطينا. لا هادشي مجهد هنا، البرد قاصح والصيف قاصح. اش كتقول لها؟ ها؟ والله يبردها علينا وعليكم الصحيبات. قولوا لي كي داير الجو عندكم، كي داير الاجواء اللي عندكم نتوما في شي بلاصة، المدن اللي منها نتوما كي داير الجو، واش بحالنا ولا؟ هيا الرياحه ما كتبانش، ها هي شفتوها. عرفتي كيبان لي التليفون مضبب والله. تنعسي زيدي تنعسي، هيا مبغاش تنعس، قالت لك توتا ما جانيش النعاس. عاودوا داك جوج الشعرات اللي راهم شادين. تنعسي نعس اودي، نعاس نعاس. حتى وحده ما والو مبغاوش ينعسو. هانتوما تتشوفوا الصحيبات، هاي جات تتشيش. جرب بوط حلقي. والله الا الصاحبة تشوفها الصباح. اختي انا دايرة داك هكا داك ال rideau كحل زعما يظلمها شي شوية باش الناس تعاود. حتى الهوا كيجي سخن. لا هاد النهار ساند عاوتاني ما نعسناش والله، ما نعسنا ولا شفنا الناس. انا والله لا الحلقة ديالي ناس. غنتلاقى شوية وصافي. هذيك الريحة هاي كتريح غير على راسها، الهوا سخون تدور والله. ها انا ناعسه في الارض. ها. انا الوحيد اللي باقي في النوم فيه. انا غاديين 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 تنزلنا الارض. ما كنبغيش ننام في الارض. السلام عليكم الصحيبات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين الاحوال؟ كاين شي صهودات شي برودات؟ وهو اللي كاين هاد الساعة. راه حنا اش غادي نقول لك، في حاله الذوبان. ايوا دابا انا مخرجه الوليدات الصحيبات شوية يشموا شوية الهواء ويتساراو. جلسه في الدار راها طرطقات لنا القلب مع هاد الصهودات النيت. الحمد لله على كل حال، اللي جا في وقته ما يتلام. انا حد رتبت الحويجات في هذا، بقاو هادوك ديالي دابا، دوك اللي كتشوفوا داكشي مقربز تما، هادوك راه واحد الحويجات ديال البرد عزلناهم، حيت كنا كان الجو متقلب، مرة البرد مرة الصهد. ما واخا كنجمع الحوايج كنولي عاوتاني نجبد. دابا عاد غادي نرجع هادوك للشوينطات. ايوا هاد المجيرات بحال قدو وليداتي في حويجاتهم وهادشي اللي كاين الصحيبات. شنو داكشي تيبان لكم تما؟ هادو خديتهم درتهم هكا، داكشي ديال توته الزيت وداك اللي كندير لها في شعيرها، وهنا درت داك ال chargeur. دابا نصور لكم ان شاء الله الصحيبات. ايوا خليت لكم راحة الله. شوفوا الدنيا كيف دايرة، شوفوا ماريو هو اللي كيستر، الله يسترنا فوق الارض وتحت الارض ويوم العرض. يلا الصحيبات في امان الله. محمد انتي فيا الضوحة، سير ولدي جاي تسارى. دابا راه قربوا يسدوا ياك توتا، قربوا يسدوا ياك. هذيك البلايصه كيديروا فيها الماساج. كاش عادي. ها السلام عليكم محمد. محمد السلام عليكم. تنونة السلام عليكم. كيشعل؟ لا باقي باقي. حتى كيبقى يدير تنانن تنانن تنانن. خليها. غير مش الثلج. ديها معاك. شفتوها بياكلوا تاكوس. هاي صاحبة بانيني، ماشي بانيني هذا تاكوس. كي جاك العديد؟ توتا كي جاك؟ ها؟ ياك ولدي شبعتي؟ الحمد لله. توتا شبعتي؟ ها؟ الحمد لله. عجبك الطاكوس؟ لذيذ شوية. بزاف. انت عجبك الطاكوس بزاف ولا شوية؟ لذيذ. صاحبة ميراندا ما مقاطعيناش ياك صاحبة؟ محمد قال لك راه في المقاطعة، حتى ميراندا في المقاطعة. ميراندا داخلة في المقاطعة. صح؟ علاش؟ اي حاجة مشهورة. كوكا كولا وبيبسي وفانتا. اي حاجة مشهورة تكون داخله فيها. لا ماشي مشهور. مشروب مشهور تكون داخله في المقاطعة. يعطيك الصحة. صح صح. حتى نخاف انا. لا توتا ما تكيش طيحي. شوفي فيا هنا، ما تكيش طيحي. محمد عندك التكه تما تمشي طيح. عندك ولدي، عندك توتا حبيبه، عندك انت. شوفوا فاس الصاحبات. هذا غير واحد البليصه بحال الجريدة هنايا دايرين بليصات. ها هي توتا كي دايرة؟ عجباتك الجريدة؟ زوينة. فيك النعاس؟ ها؟ ها؟ شوية الحبيبة، شوية الزوينة. ها محمد شنو فيك النعاس؟ راه الكوتشي، راه شتيه تركب في الكوتشي. راك فرد ظهرك، فرد ظهرك صاحبي، مالك؟ شوف فيا، عجباتك الجريدة؟ كتمشي جريدة واحدة اخرى؟ ها اللي جاية على الشنطة. صافي اختاريتي هذاك توتا انت؟ صافي مزيانين. يلا راه محمد الصحيبات، راه توتا شتيوها ماشية. راها تالي صحيبات هما كيلعبوا. انا كنتسنى. زوينة هاد البليصة ولكن بعيدة يا صاحبي، كنجيب الطاكسي. عرفتي مهوية والله، الجو مغربي هاد النهار، ماشي بحال ديك اليومين اللي فاتت. شوفوا ال centre-ville. يلا زيد باش نمشيو بحالاتنا. يلا هادي توتا فين مشات لنا يا البنات؟ عرفتي فين مشات؟ ومشات عرفتي حنا جالسين لهيه وهي عرفتي فين وصلت حتى لهنايا. والله الا لا جاية تنجري. يا الله صاحبتي كي جاك. نشوفو فين غنركبو نمشيو بحال هكا. سعدات اللي عنده الطوموبيل واخا يبقى معطل تاي فاس خاوية صاحبات، كلشي مشى، كلشي هرب من الصاد. والله مو هو برجال اللي يستغل أطفاله ضد طليقته. ما انت برجل، والله ما انت برجل، مهما كان السبب، سواء هي اللي خالعتك ولا انت اللي مطلقها. ما تستغل عيالك، تستغلهم ليش؟ تبي تهينها ولا تكسرها ولا تذلها ولا نكافة لها، ولا الزود على هذا اللي يقعد يشوه صورتها قدام عيالها، امكم خربانة وامكم وامكم امكم هي سبب خراب البيت. لا لا، ليش تسوي ذا الاشياء؟ مرة ما عاد تبيك، الله يستر عليها، تروح بيتها. لا، زي ما هم عيالك ترى هم عيالها، والله عيالها، لكن تقعد تذلها بعيالها؟ ما انت برجل ولا تعد مع الرجيل، والله ما لك قيمة عندنا، والله يا راعي الفعل.